مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي راح نشوفوا فيه الجنرال جيلاني صميدة. راه يقول كنت ذاك الوقت جندي واسير حرب في تندوف وما على باليش. المهم l'essentiel يخرط كيما يجمع لهم يخرطوا. هي المهم هذه يعني نكتة من نكت كأس أفريقيا بالمغرب. لازم كل مرة نجيب لكم حاجة جديدة. نخلوكم مع الفيديو، ما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي المغاربة، حياكم الله أينما كنتم. هذا نداء من الجندي المغربي والأسير حرب تندوف والجزائر، يقدموا لكم خوتي المغاربة إلا كنتوا داخل الوطن، خوتي المغاربة اللي راهم حاضرين les matchs ديال الكرة اللي ما بين الجزائر والكونغو. المرجو منكم إخواني أخواتي المغاربة اللي توصلكم المعلومة، المطلوب منكم وهو باش تعرفوا بان الفريق ديال الكونغو، هاد الناس ديال الكونغو اخواننا واصدقائنا اللي وقفوا معنا رجله، وقفوا معنا بالرجله ديالهم، ساعدونا وعاونونا وقفوا معنا بالاعتراف ديال الصحراء المغربية، وفتحوا القنصليات وفتحوا السفارة ديالهم في البلاد ديالنا في المغرب، عكس على اولاد شنقريحه اللي الى يومنا هذا لم يعترفوا بالصحراء المغربية، واللي حد الساعة هما يمولون المرتزقة ديال البوليزاريو عندهم في تندوف. ولهذا اخواني اخواتي المغاربة، المرجو منكم هذا طلب ديالي باش تناصروا الاخوان ديالكم ولو تردوا القليل من الجميل اللي داروه معنا الاخوان ديال الكونغو. الله فوق منك او القرطاس والبارود قدامك.